السلام عليكم حبايبي الكرام. جيتنا هذا 99، اشتريت هذول الحاجات، حاجات رخيصة وبسيطة نستعملهن كم مرة. هذولا ورا نخلي جديد آخر. وهذا اشتريت الآدم، وهذول اشتريت عندي بالبيت. والله المكانيس مكنسة ما مكنسة عندي، بس اخذ اضمه. دائما نشتري حاجات اضمه. شلون بالعراق نخلي شكر وشاي وتمن نضمه لوقت الاحتياج، نطلعه هيجي نخزن. احنا متعلمين عراقيين بس نخزن، نشتري ونخزن. اذا تشوفون ايش قد عندي غراض. هاي ماركت هاي رخيصة هيج، الماركت غاليات كلها على الكارت اجيب وشهر شهر شوي شوي ادفع فلوس. ولهذا اشتري كل حاجات. تحياتي لكم، الله يرزقكم يرزقنا من واسع فضله، اللهم امين امين يا رب العرش العظيم. اليوم 2/5 من عام 2024، عام خير عليكم علينا، امين امين يا رب العالمين. شوفوا هذا مشتريات مالتي، خليته بالقاع قد اصوره واشيلهن. وهذا طوبة الآدم أخذته. شوف هذا أسعارن $2، واسمها 99 بس، لكن أسعارك غالية هم. شوفوا، وهذا شوف هذا الآدم $5.